وددت أن أنوه على أمر خارج عن هذا الأمر، وسأربطه بالقصة، ألا وهو مصطلح تجديد الخطاب الديني الذي صار يتحدث به من ينطقون بلسان الشريعة ومن ليس لهم علاقة أصلا بالشريعة. وهذا هو الفساد بعينه، أن يتحدث الناس الذين ليس لهم تخصص فيما لا يعنيهم، فيما لا يخصهم، فيما لا يفهمون فيه شيئا، فيما لا ينفعهم، فيما يضر الناس، فهذا خطر على الأمة بأكملها. هذا المصطلح، مصطلح تجديد الخطاب الديني، له بريق أمام الأعين، وله رنين في الآذان، يرن رنا شديدا عندما يسمعه الإنسان ويجذب الإنسان نحوه. أنا لا أخفيكم سرا أن الخطاب الديني يحتاج إلى وقفة، ولكن وقفة ليست هذه التي يريدها من يتحدثون عنه الآن، لا، فكل من يتحدث، بل أغلب من يتحدث عن تجديد الخطاب الديني أقل هؤلاء فسدا، أقل هؤلاء فسادا، أنا أقول أقلهم، فما ظنك بأخطرهم؟ أقلهم يريد أن يعيد الناس إلى الإرجاء العقدي. كيف ذلك؟ وتدبروا معي هذا الكلام. أقول بأن أخف فئة وأقرب فئة إلى الحق شيئا ما من الذين يتحدثون حول مصطلح تجديد الخطاب الديني، أقرب هؤلاء وأخفهم ضررا يريدون إرجاع الناس إلى الإرجاء العقدي، أي أنك بعد ذلك ستخرج من الإسلام بالكلية. كيف ذلك حتى لا نتهم الناس بالباطل؟ يقولون لا تيئسوا الناس من رحمة الله. الله جل وعلا قال: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. يقولون لا. خذوا شطر الآية الأول، نصف الآية الأول، واتركوا آخرها. قولوا للناس أن الله قال: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم فقط، ولا تكملوا الآية. حدثوا الناس عن الجنة ولا تحدثوا الناس عن النار. حدثوا الناس عن نعيم القبر ولا تحدثوهم عن فتنة القبر وعذاب القبر. حدثوا الناس عن رحمة الله ولا تحدثوا الناس عن عذاب الله. حدثوا الناس بما يفرحهم ولا تحدثوهم بما يحزنهم، وهذا خطأ فادح. وخير دليل ما ذكرته لحضراتكم اليوم أو الآن، قال الله تعالى: نبئ عبادي. الله يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن يخبر الناس: نبئ عبادي يا محمد أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. يقولون لا تيئسوا الناس، أنتم تحبطون الناس، وهذا منهج باطل. يريدون الوعظ، الإرجاء الوعظي، وهذا سيؤدي إلى الإرجاء العقدي. علمتم كيف ذلك؟ أي أن الإنسان بعد ذلك سيخرج من الإسلام واحدة بعد الأخرى. أني أقول للناس الجنة موجودة وأنكر النار وعذاب النار، هذا باطل. أني أذكر الناس بنعيم القبر وأن لا أذكرهم بعذاب القبر حتى ينتهوا عما يفعلون، هذا منهج باطل. أقول لحضراتكم هذه هي أقل فئة ضررا من الذين يتحدثون
بلسان الشريعة حول مصطلح تجديد الخطاب الديني. نعم، تجديد الخطاب الديني لازم ولا بد له من وقفة، ولكن ليس بهذا الطريق، ليس بهذا الشكل. لا، هؤلاء هم أخف الناس ضررا، وإن أردت أن تقف على أعظمهم ومن فوقهم ضررا فحدث ولا حرج. خرج علينا من يقولون بأن سب الله حرية شخصية، وهذا هو الذي يقصدون به تجديد الخطاب الديني. خرج علينا من يطعنون في رسول الله بحجة تجديد الخطاب الديني والحرية الشخصية. خرج علينا من يسب أبا بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة لتجديد الخطاب الديني تحت مسمى الحرية الدينية. خرج علينا من يريد أن يضع أخطاء في القرآن الكريم تحت مسمى تجديد الخطاب الديني. خرج علينا من يطعن في الإسلام بالكلية وفي أهل الإسلام والصلاح. خرج علينا من ينكر الحجاب للمرأة والتستر وأباح العري تحت مسمى الحرية الشخصية، تحت مسمى أيضا تجديد الخطاب الديني. يريدك ألا ترى منكرا وتقول عليه منكر، يريدك ألا تنهى عن المنكر أبدا ويقول هذا تجديد الخطاب الديني. ليس هذا تجديد الخطاب الديني، بل هذا هدم الدين بالكلية، فهذا خطر. تجديد الخطاب الديني نعم لازم منه، ولكن تجديد الخطاب الديني أن يكون الداعي إلى الله والمتحدث بلسان الشريعة يعلم كتاب الله ويعلم سنة رسول الله ويعمل من أجل رفع دين الله عليا، لا من أجل أشخاص ولا من أجل منصب ولا من أجل مال ولا من أجل جاه. لا، إذا دخل المنصب أو المال أو الجاه في خطاب الداعي إلى الله فسد أمره وفسدت دعوته، لأن الدعوة إلى الله لا بد أن تكون خالصة لله جل وعلا. لذلك على الذين يتحدثون بلسان الشريعة أن يأخذوا دعوتهم من كتاب ربهم ومن سنة رسولهم صلى الله عليه وسلم، وإلا لو حاد الداعي إلى الله عن هذا الطريق لفسد وأفسد الناس، لفسد الدعوة وأفسد الناس بعد ذلك. فتجديد الخطاب الديني لا بد أن يتحدث عنه الذين يتحدثون بلسان الشريعة على حق، ولا يكون هذا المصطلح أطروحة لمن يعلم ولمن لا يعلم. الطبيب متخصص، لا يأتي شخص غير الطبيب ويشخص الحالة التي يشخصها الطبيب. لا يتدخل أحد في عمل الطبيب، وإلا لو تدخل شخص في عمل الطبيب فإنه يجرم على ذلك ونحن نخطئه، فهو متخصص في هذا المجال. لما يتحدث كل من له باع وليس له باع في هذا الأمر؟ تجديد الخطاب الديني مصطلح حساس، لا بد من التعامل معه بحذر، وإلا يتحدث عنه كل الناس. يبتعد العوام والسفهاء وأصحاب المناصب وأصحاب الحيل وأصحاب الحاجات الذين يريدون أن يسيروا الدين على أهوائهم. إذا سرق واحدا من غيرهم يقولون الشرع يقول بقطع اليد، هذا حلال، وإذا سرق واحدا منهم يقولون لا، هذا الدين فيه ظلم وفيه جبروت وفيه تكبر. هذا لا يكون دينا
عندما تطبق شرع الله على غيرك ولا تطبقه عليك وعلى من معك. تجديد الخطاب الديني لا بد أن يبدأ من العلماء الربانيين الذين يدعون على حق، وأنا لا أقصد فئة معينة بعينها ولا جهة معينة بعينها، بل كل من تعلم كتاب الله وسنة رسول الله على حق بفهم الصحابة وبفهم السلف الصالح، ويدعو إلى الله بحق ولا يريد مقابلا ولا منصبا ولا جاها، يقف ويتحدث. وتبدأ من خطبة الجمعة التي أصبحت عبئا على الناس، ومن المفترض أن يكون لقاء الجمعة منفعة للناس، فهو اللقاء الأسبوعي الوحيد الذي يجتمع فيه الناس في بيت الله بهذا الشكل. فهم أتوا لكي يتعلموا دين الله، لا من أجل أن تحدثهم عن السياسات أو عن المصالح الشخصية أو عن الرياضة أو عن ما شابه ذلك. لا، حدث الناس بكتاب ربهم وبسنة رسولهم صلى الله عليه وسلم، لأن الناس يشتاقون إلى كتاب الله ويشتاقون إلى سنة رسول الله. الناس يشتاقون إلى سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم من جديد. الناس يريدون أن يرجعوا إلى ربهم وإلى سنة رسولهم. فعليك أنت أيها الداعي إلى الله أن تأخذ الناس وتأخذ بأيديهم إلى الطريق المستقيم، وذلك يبدأ بإصلاح خطبة الجمعة. طرح الموضوع في حد ذاته لا بد وأن يكون منفعة للناس. لا أطرح موضوعا لا يهم الناس أو يهم فئة قليلة على حساب أغلب الناس. لا بد وأن أرى ما الذي ينقص الناس في حياتهم، ما المعاصي والذنوب التي انتشرت بين المسلمين حتى أتحدث عنها في خطبة الجمعة وفي الدروس العامة. لابد وأن تفتح المساجد للدعاة إلى الله في غير الجمعة وفي غير الجمعة في أي وقت لكي يدعو الناس إلى دين ربهم من جديد، وإلا فإن الناس إن لم يعودوا إلى ربهم سيخسرون دنياهم وأخراهم، وليس هم فقط بل إن الأمم تهلك إذا هلك الأفراد في المعاصي والذنوب، بل إن الدول ينزل عليها سخط الله جل وعلا إذا ابتعد الأفراد حكاما ومحكومون عن كتاب ربهم وعن سنة رسولهم صلى الله عليه وسلم. تجديد الخطاب الديني مصطلح لا بد وأن نفهمه على حق، لا بد وأن نفهمه على مراده السليم، على الذي يحدده من يتحدثون بلسان الشريعة، على من يتحدثون بكتاب ربهم وبسنة رسولهم.